الحمد ربك ما خطفتي. لا مو لهالدرجه ترى على فكره رايحه بغداد صح؟ اي والله راح اقول شغله اقسم بالله مو مجامله بس الامان اللي شفته ما توقعته بالعراق. عشان كذي مسكتي في حليمه خلافك معاها؟ لا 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 راح اقول لك شغله. اول شيء حليمه للحين لها معزه عندي. بس زعلانه؟ انا اللي زعلانه. انت زعلانه ولا هي اللي زعلانه؟ هي كيف تزعل بس انا زعلانه. ليش؟ يمكن يكون لها حق. يمكن انا يكون عندي حق، يمكن هي، يمكن انا غلطانه. اوكي. يمكن هي غلطانه. اوكي؟ انا للحين بالعكس حليمه اعزها واحبها وما انسى عشرتي وعارفه من زمان من قبل ما انا ادش السوشيال ميديا على فكره. اوكي. بس صار خلاف بيني وبينها. ونفس أوبا. اي اثنين حتى الاخوان يصير بينهم خلاف. اوكي؟ هي حط شوفي انا راح اقول كلمه واحده وتنفهم مثل ما تنفهم. على قولة اللبنانيين انا ما بعرف بيض طناجر. اوكي. انت لو اختي حتى لو اختي اي اقول لك انت غلطانه. اوكي. ما يزعل. فلما انا تكلمنا انا وحليمه بالموضوع قلت لها انت غلطتي بهذا الموضوع وكذا وكذا وكذا. هو خلينا نوضح عشان الناس ما شافت ان هي كان جاي لها عرض ان تروح للعراق بغداد وصادف ان قبلها صارت اكثر من عمليه اغتيال حق شخصيات معروفه داخل بغداد منهم ترى فارس وحسن ورفيف ويعني مجموعه. فالبنيه خايفه يعني على قول يعني صدق يعني ولا تلقوا بانفسكم الى التهلكه بغض النظر عن الشعب العراقي الشعب الشقيق. اوكي يصير انا اطلع اقول شغله واندم عليها بعدين؟ هل الناس مسؤوله عن تصرفاتي؟ كل انسان بالعكس انا طلعت دافعت عليها. انت لو تشوفين الفيديو انا طالعه دافعت عليها. اي بس هي عشان في علاقه في صداقه يعني مثلا انا وياها احنا ما في صداقه ما بيننا. يعني انا طلعت دافعت بس قلت يعني انا وقفت ويا الحق قلت فلان غلطانه انا ما غلط. انا مو لازم اطلع ابيض طناجر على قولة اللبنانيين عشان اكون انا بالسيف ساد ومو غلطانه. مي تبين تزعلين مني زعلي بس انا طلعت دافعت عنك بس بنفس الوقت لازم اكون محايده. هذا الشعب رفعني، هذا الشعب شهرني، هذا الشعب شالني على راسه استضافني. ما اقدر انا اوقف ضد شعب كامل في 50 مليون مقابل شخص واحد. صح انا طلعت دافعت بس بنفس الوقت لازم اكون محايده. كلامي ما يزعل. اوكي بس هي زعلت. زعلت لان هي صار الطق فيها من كل صوب يعني العراقيين قاموا يهاجمونها. انا ما هاجمتها. وهم لهم حق العراقيين يردون عليها لان الكلام كان موجه حق العراق بلدهم انه بلد ما في امان احنا لو رحت انا هناك راح اموت. اوكي وراح يخططون علينا. من حق اي انسان لما يسافر بلد يبي نسبه امان. يعني الحين كل واحد قابل انه يقبل انه يروح مثلا فلسطين. فلسطين في ناس قاعده تنذبح. بس بعد يعني سوريا. اهل البلد ما راح يرضون انه حتى لو بلدهم يعني ما فيها امان. ما يصير مثلا اقول لك مثلا مي انت بلدك ترى ما فيها امان. انت ما ترضين. انت ما راح ترضين صدقيني. في حد بيقول لي ما في ما لا تجينا خلاص ارتحنا حياة سهلة. طيب بس هي يمكن في ناس نظرتها بس هي نفاق. لا انت قاعد تنافقين الشعب العراقي على حساب ليش انافق؟ على شنو انافق؟ شعبية وتعالي حطي لك البوست مالك. بالعكس البوست مالك في كل يعني بروفايل عراقي نحط انت لك اسمانه يا جليلة. لا والله والله العظيم راح اقول لك شغله. انا عمري عمري ما يعني ما طلعت على كتف احد. والدليل ان انا حليمة اعرفها من زمان. كم سنه علاقتك فيه؟ من 2009. 2009 يعني جربته على 6 سنين. اوكي سنين. بحياتي ما حتى قلت يعني هي كانت مشهوره حليمة من زمان مشهوره. من زمان نجمه. اوكي ليش بوقتها انا ما طلعت على ظهرها او مثلا ما حبيت اني اشتهر من وراها؟ بس اول موضوع صار فيه سوء تفاهم. وقلت لك بين اي من حتى الاخوان حتى مصاري البطن تتضارب. اي بس يمكن هي حساسه يعني انا اقول شيء مثلا انا لو تتكلم عن الموضوع ممكن هي عادي عندها بس لان انت صديقتها تحسست من الموضوع. يجوز يجوز بس انا بالعكس يعني للحين معزتها بقلبي مع انها جرحتني بس حليمة. جرحتك بشنو؟ ايش قالت؟ صار يعني ايش قالت لك؟ صار فويس يعني من مو منها من واحدة صديقتها يعني غلطت فيني. هي دازت لك من تليفون حليمة ولا من تليفونها هي؟ لا يعني حليمة سمعتني فهي سمعتني الفويس أنا انجرحت. وتدرين عيال الحلال كتير
يدورون. الله ايه ما في ناس يسامحهم. تموت على ان تطق الناس ببعض. بالعكس الله يسامحهم، انا للحين والله لو اشوف حدين بالعكس راح اسلم عليها، لان ما انسى عشرتي معاها، بالعكس قضينا ايام حلوه وهي صديقتي واختي، يمكن تعرف عني شغلات حتى يمكن اهلي ما يعني من كثر ما هي قريب يعني قريبه مني، فبالعكس اوجه لها تحيه ما وعزيزه تتمنين ان وغاليه. تدقين عليها؟ والله وتحسها انا موجوده في الكويت. تدرين راح اقول لك شغله، تضايقت ان انا جيت الكويت وما شفتها، يعني حزت في خاطري والله، بس ان شاء الله يتم الصلح يعني ان شاء ان شاء الله. الله يعني عقولتهم الخلاف وارد. صحيح. صحيح.